نقدر عندي هنا المجموعة عندي هنا les annonces je peux échanger plusieurs informations ومن بعد المسائل اللي صراحة كتعجبني فيما يخص ce qu'on appelle les poly أو لا دي كويز اللي نقدر نصيفطهم للتلاميذ ديالي. هنا عمل الفرق ملي كتكلم على كويز ما كيعنيش الامتحان، لا هنا كويز كتكلم على ميني فورمولير اللي كتصيفطو للتلاميذ ديالك يمكن لهم يجاوبوا عليه رابيدمون، دي كويز رابيد غادي نشوفوهم. مي بور لانستون كاش معايا الفوق عندي بوبليكاسيون، كاين فيشي وكاين عندي بلوك نوت دو كلاس. هنا بلوك نوت دو كلاس وحده بلوك نوت دو كلاس كاين دوفوار، يعني جوج الامور اللي مترابطين مع بعضياتهم. ملي كنتكلم على بلوك نوت دو كلاس انت كاستاذ اولا كمنشئ ديال المجموعه ملي غتنشئ المجموعه ديالك غتلقى عندك بلوك نوت دو كلاس، اعتذر، غتلقى في الاول في اول مطاف ما غيكون فيه حتى حاجه، ما غاش يبان لكم هاد المساله هادي، ما غاش يبان لكم حتى هاد النافذه هادي. اول مرحله غتعملها ملي غتنشئ المجموعه ديالك، ملي كتبريك على بلوك نوت دو كلاس كتضغط على الزر باش انه يعمل لا كونفيغوراسيون. كنعاودها اول مره انت ملي غتعمل المجموعه ديالك او اذا كنتي سبقتي عملتيها ملي غتبريك على بلوك نوت دو كلاس غادي تلقى واحد لو بوطون كيقول لك كونفيغوري جو كونفيغور لو بلوك نوت ا بارتير دو زيرو. ولكن سيك ديجا سي كوا سو بلوك نوت، شنو هاد البلوك نوت هذا ولا شنو كيعطيني يعني كاستاذ شنو غنستافد من هاد لو بلوك نوت؟ بلوك نوت هي واحد المساحه او واحد لومبلاسمون اللي عندك في تيمز. هاد ليسباس il est partagé، ولكن ملي كنتكلم على بارطاجي ماشي بارطاجي بار تو الموند يعني اي حد يمكن له يعمل فيه اللي بغا، لا كتلقى عندك على اليسار بيبليوتيك دو كونتوني، تحت منه collaboration space espace de collaboration ولتحت élève 1. je vais cliquer sur bibliothèque de contenu. bibliothèque de contenu شنو كتعمل فيه؟ هنا غنمشي بكل بساطه بشويه غنمشي الفوق على اليمين pour agrandir la fenêtre. D'accord. Dans ce cas-là, au niveau de bibliothèque de contenu, ce que je peux faire au niveau de bibliothèque de contenu, شفنا قبل مسألة ديال الفيشي اللي كليك تعمل فيها دي فيشي تحط فيها دي دوكيومون دي كور. بيبليوتيك تقدر تعمل فيها دي زيكزارسيس دي دوفوار اللي خاص التلاميذ انهم يحلوهم. ملي كتكلم على دي زيكزارسيس او بيان دي دوفوار يعني يمكن كيف ما عندك كتعطيهم بارفوا واحد ورقه فيها التمرين او فيها الامتحان، يمكن الامتحان ديالك يكون هنا عباره عن ورقه كيف ما كتشوف هنا ملي كنتكلم على بلوك نوت سني كان تكست سني كون باج tout en bas je peux créer une nouvelle page. هنا ملي réduire quand je vais cliquer ici je vais écrire exercice A ou le devoir 1 على حسب، وهنا وسط نكليك تكتب le texte ديالك. Dans ce cas 1 la première question ainsi de suite. Si vous avez aimé, si vous souhaitez insérer des images, vous pouvez insérer des images, les voilà, vous pouvez insérer des enregistrements audio pour leur donner plus d'explications à l'exercice. يعني هنا ملي كتكتب على bloc note il vous donne la possibilité de créer un contenu. هاد لو كونتوني هذا كيف ما كان يعني اذا كانوا دي ليان بغيتي تزيدهم في البلوك نوت هاد ليكزارسيس c'est-à-dire insérer des fichiers, insérer des tableaux, même des stylets. Si vous souhaitez donner des schémas ou bien même il devrait être un exercice اللي غتقول فيه la question اللي غتدوموندي فيها l'étudiant انه يعمل لك واحد الرسم ولا واحد الخطاطه تقدر تعطيه انت النص هنايا هو شنو غادي يوقع هو غتوصل بنفس الشاشه غيكون عنده نفس النافذه اللي غيكون التوا بالنسبه لهم من الطرف ديالو غيكون عنده امكانيه لانه يرسم او يكتب، ولكن il n'aura pas la possibilité de modifier le contenu او l'examen بحد ذاته. هذا هو l'avantage وسي بور سا كون يوتيليز بلوك نوت كلاسروم. المساله الاولى او ليسباس لو بروميير اسباس البيبليوتيك دو كونتوني هنا كنعمل كاع كل التمارين او الامتحانات اللي غنعمل لهم ليفريزون اللي غنعطيهم افيكتهم للتلاميذ ديالي يمكن نعملهم في بيبليوتيك دو كونتوني. يمكن لي لتحت نكريي بليزيور باج، كل باج عطيها سميه، كل باج va représenter un devoir وهاد لونسومبل دو كونتوني هاد مجموعات كامل وهاد لو كونتوني كامل كتشوف هنا قدامك بلوك نوت دو كلاس
راه لحد الان راه متعلق بالمجموعه اللي كريتي مسبقا. يعني اذا عملت لا كونفيغوراسيون ديال بلوك نوت دو كلاس في المجموعه اللي كريت قبل، اللي هي اونجلي بروميير اني باك كلاس 1، اذا عملت وسط منها هاد بلوك نوت دو كلاس غنلقى عندي واحد المساله ديال لورغانيزاسيون. يعني اي مجموعه دخلت ليها غنلقى بلوك نوت ديالها بنفس الترتيب. يعني في كل بلوك نوت غنلقى عندي بيبليوتيك دو كونتوني فيه des sections. يمكن لك تعمل plusieurs sections par contenu. Vous avez toujours section tout en bas. Vous pouvez créer plusieurs sections. اي حاجه اسمعني دابا هنا مزيان، اي حاجه كتعملها في بلوك بيبليوتيك دو كونتوني ne sera que consultée par les élèves ديالك. Ils ne pourront pas modifier اي حاجه كاينه وسط بيبليوتيك دو كونتوني، ما يمكنلهمش يبدلوها. كتبقى ده ها هو محتوى يقدروا يكونسلتيو. يقدر تاخذ منه على سبيل المثال هذا الاكزرسيس 1 بغيت افيكتي لي ستوديون اون طون كان اكزام، يمكن لك تعمل المساله هذه. يعني هنا ان كونتوني انت الوحيد اولا انت والاستاذ الزميل ديالك اللي كتسيروا مجموعه اللي عندكم حق انكم تبدلوها او لا تضيفوا فيه. عندنا على اليسار سبيس كولابوريشن سبيس، اسباس دو كولابوراسيون اي كوم سون لانديك. يعني هنا في هذا الاسباس هذا تو الموند بوغا فير لو تو. يعني غيكون عندكم واحد ليسباس اللي كلكم تقدروا تاجوتيو فيه ولا تحيدوا بما في ذلك من التلاميذ. هنا كيبان لي اليف 1 داكور. دونك كا اليف 1 انت كاستاذ عندك في لاكلاس ديالك 30 اليف على سبيل المثال. ملي كتكون عندك 30 اليف في لاكلاس ديالك غتلقى هنا عندك 30 اليف. يعني كيف ما هاد لا ستركتور ديال اليف 1 vous allez la retrouver pour les 30 élèves pour la simple raison انت هو المسيد المجموعه، انت اللي عملتي ضفتي هاد التلاميذ المجموعه ديالك، وبالتالي ملي كتعمل لا كونفيغوراسيون ديال بلوك نوت دو كلاس اوتوماتيكيا كتكريا لهم كتنشئ لهم واحد ليسباس ديالهم حتى هما ان انتير دو بلوك نوت كلاس روم. ولكن بالنسبه للاليف 1 شنو غادي يبان ليه؟ غتبان ليه غير هاد لا ستركتور. بالنسبه للاليف 2 غتبان له غير لا ستركتور. يعني بالنسبه لكل اليف غادي يبان له لو بلوك نوت ديال هو. ولكن انت كاستاذ غيبان عندك هنايا التلاميذ كاملين. في هذه الحاله هذه عندي انا غير اليف 1 بور لا سامبل ريزون جو ني كانفيتي كان سول اليف اللي هو اليف 1. داكور داكور. اذا سمحتوا لي الاخوان الاسئله غادي نرجعوا لهم بعد الشرح اذا امكن. نعم. هنا فيما يخص تبان حتى الاخير وغنشوفوا الاسئله ان شاء الله ان شاء الله. يا مرحبا. هنا فيما يخص لا بارتي بلوك نوت دو كلاس. يعني كما قلنا هنا انت بالنسبه للتمارين ديالك لي دوفوار اذا كانوا دي فيشي فيزيك تقدر تعملهم في البوابه فيشي وتعمل تحتهم في كلاس ماتيريال او لا سيبور دو فورماسيون. كتلقى عندك دوسيي كري اوتوماتيكمون ما تحتاجش انك تبدل فيه. ولكن هذه فيما اذا كان عندك فيشي فيزيك. باغ سي فو سويتي كري دي زيكزارسيس تقدر ميم هذا الفيشي فيزيك ديالك اللي فيه هو بي دي اف تقدر تاخذ لو كونتوني ديالو وتحطو ديريكتومون في البلوك نوت دو بما يخص البلوك نوت دو كلاس. كيف ما قلنا فيه كتعمل فيه التمارين ديالك، التمارين او الامتحانات اللي غتعطيهم التلاميذ اللي خاصهم هما يخرجوا. ملي كتكلم على دي فيشي فيزيك بحال كتكلم بيبليوتيك دو كور دي فيشي يمكن لك تعملهم au niveau de fichier dossier support de formation. ملي كتكلم على لو دوسيي دو سيبور دو فورماسيون هنا وقع لي مشكل في الكونيكسيون ولا سان بريزون. ملي كتكلم على الدوسيي دو فورماسيون شنو كتعمل فيه؟ يعني تقدر تعمل فيه لي بريزونطاسيون باوربوينت، تقدر تعمل فيه دي زيكزيكوتابل اي دوطخ انفورماسيون. كنمروا البوابه ديال دوفوار. البوابه ديال دوفوار هنا فين كتعطيك الامكانيه على انك تنشا الامتحانات وتعطيهم للتلاميذ ديالك. ومن هذه البوابه هذه يمكنك تعمل لو سويفي. يعني هنا غادي نحرق واحد المرحله اذا امكن pour éviter le micro. اسمحوا لي اخوان هنايا كنظن على ان ضروره تلح فيما يخص لي ميكرو. si vous me permettez en haut à droite il y a l'option désactiver tous les micros. Et quand je clique sur désactiver les micros, il désactive les micros pour tout le monde sans exception. On va voir juste après, نشوفوا من بعد كيفاش يمكن ليا
contrôler les micros et même le partage du contenu. C'est-à-dire, on va la voir juste après. Par contre, pour le moment, je vous demande, s'il vous plaît, une fois que vous allez rejoindre la réunion, une fois que vous allez je vais vous demander de désactiver votre micro. منين؟ من هنايا. هنا ملي تلتحق بينا هنا خاصك تلقاه باغي. يعني الميكرو ما خدامش. نرجع la présentation. Donc, qu'est-ce que moi l'équipe bloc-notes. Dans bloc-notes, j'avais créé des exercices, des devoirs. Fin عملتهم في bibliothèque de contenu. ما عملتهمش collaboration space pour la simple raison collaboration space. هذا l'espace هذا كيكون partagé par tout le monde, accessible par tout le monde, même au mode modification. Bibliothèque de contenu كتعمل فيها les exercices ou les devoirs اللي بغيتي تعطيهم التلاميذ. ملي كنرجع هنايا devoir. Devoir, هذه l'interface. كتلاحظ معايا لتحت bruyant, attribué, noté. D'accord. dans ce cas كيعطيك المراحل. اول حاجه كنعملها bruyant. يعني انت كاستاذ بعض المرات كتحرر بعض الامتحانات، ولكن الامتحان انت كتوجدو مسبقا. الامتحان اللي كتوجدو مسبقا غنلقاه في bruyant. يعني لحد الان باقي ما عطيتوش للتلاميذ. اون فوا غنعطيهم الامتحان غنفرق عليهم على سميتو ورقه الامتحان غتولي attribué. Une fois les notés à 12 notés. Donc, ça كتكتب على المراحل ديال le devoir. ملي كنبغي نعمل le devoir, je clique sur créer. Créer كيقول لي واش affectation ou bien questionnaire. D'accord. Affectation, شنو كنعني affectation هو اي contenu غادي تجيبو من bloc note de classe. Affectation هو les contenus غادي تجيب من bloc note de classe. Questionnaire هو برنامج واحد اخر اللي حتى هو في مجموعه ديال البرامج اللي كيعطيها لكم اوفيس 365. نشوفوا الان افيكتاسيون تيمز. افيكتاسيون تيمز هنا كتكتب على لو تيتر. سي كوا لو تيتر ديال هاد ليكزيرسيس وبيان هاد لافيكتاسيون؟ شنو هي؟ شنو سميتها؟ شنو غنعملوا فيها؟ اكزيرسيس 1 في ان موديول 5 باغ اكزومبل. Le titre, le nom d'exercice, des instructions. D'accord. Enfin, des instructions, qu'est-ce qu'il doit faire? Qu'est-ce qu'il doit faire? Ajouter des ressources. Ajouter des ressources. D'accord. Dans ce cas, il attend de moi un exercice. Il attend de moi un fichier. Je vais maintenant, utilisation du contenu. شنو هما التمارين اللي عملت اذا عقلتوا عليهم عملتهم مسبقا؟ عملت باغ اكزومبل اكزرسيس 1 جو سيليكسيوني اكزرسيس 1. دونك اكزرسيس 1 بكل بساطه ملي كتعمل بلوك نوت بو لا كلاس هنايا كيعطيك بحال لاربوريسونس ديال البلوك نوت ديالك، فيه بيانفوني، فيه بيبليوتيك دو كونتوني، كولابوراسيون سبيس، وفي الحاله الاخرى عندك بليزيور اليف. ولكن هنا كيقول لك تيمز si vous souhaitez créer un devoir veuillez m'affecter ou bien veuillez me donner une source. Une ressource de données. Je n'ai pas de fichier ou bien l'exercice que les élèves doivent rédiger. La bibliothèque, on a qu'à l'arborescence, il y a des sections où la section elle a plusieurs pages. Je clique sur exercice attaché. Il va attacher l'exercice. D'accord. Je vais l'attacher. D'accord. Dans ce cas, il est attaché. ولكن بالنسبة l'étudiant ou l'élève فين غتوصل بهذا ليكزيرسيس؟ خاصو توصل به فشي بلاصه. يعني ملي غتعطيه نتايا ملي غتعطيه ليكزيرسيس فين غتحطو ليه اوتوماتيكمون غنقولوا هذا ليكزيرسيس افيكتي لي ستوديون. اون فوا ليتوديون دخل يلقى في كيستيونير. يعني بور لي ستوديون ملي غيعرفوا واش عندهم شي دوفوار ماشي يحتاجوا يبقاو يقلبوا عليه. يعني اوتوماتيكمون غيدخلوا كيستيونير غادي يلقاو شنو هما لي زيكزيرسيس اللي كانوا تعطاوهم. تيرميني. وبالتالي عملت ان دوفوار اللي عملت فيه هذا لو فيشي. نقدر اجوتي دوطخ ريسورس. لاش على سبيل المثال نقدر نقولوا باش انهم يعملوا هذا ليكزيرسيس غنحتاج نعطيهم ان فيشي. j'aurai besoin de partager avec eux un fichier qu'ils doivent utiliser. par exemple نعمل هذا clic attaché. dans ce cas là غنبين عندهم ليكزيرسيس ou le fichier او لو كور على سبيل المثال اللي خصهم يعاودوا يقراو ولا خصهم يعملوا واحد المراجعه باش يكون بامكانهم على انهم يجاوبوا على التمرين. هنايا ملي كتكتب على دات ديشونس يعني هذا الامتحان هذا او هذا التمرين
واش عنده واحد لا دات ديشونس يعني خاصو يسالي في واحد الوقت محدد. هنا كتحدد هاد التمرين هذا واش غنعطيه التلاميذ كاملين. ملي علاش كتعني التلاميذ كاملين؟ يعني بعض التمارين ماشي لابد غتعطيهم التلاميذ كاملين، تقدر يكون واحد العضو او لا جوج تبين لك انت كاستاذ كيخصهم المراجعه، كيخصهم يراجعوا. تقدر في هاد التمرين هذا غتقول ما كيخصش التلاميذ كاملين، كيخص غير الف 1. ملي كتعني الف 1 على سبيل هنا كتبقى عندي تو لي ستوديون حما هو الوحيد اللي عندي في الجوعه. مع من الف 1 و الف 2 على سبيل المثال غيعطيني غير الف 1 و الف 2. اون فوا نعمل افيكتي اش غادي يوقع؟ هاد التمرين غتوجه غير لالف 1 و الف 2. علاش؟ حنا انا كاستاذ بغيت نعطيهم بحال التمارين باش انهم يقدروا يطوروا الفهم ديالهم في واحد فيما يخص واحد لو سوجي اكس. والا كنقول هاد التمرين هذا يهم الجميع. دونك جو سوبريم اي جو غارد تو لي ستوديون. في الحاله هذه التلاميذ ديال القسم ديالي كلهم غيتوصلوا بالتمرين. جو في افيكتي. مي كمان افيكتي شنو تعطيني دابا؟ تعطيني اتريبيو، يعني هاد التمرين هذا راه هو باش انه يتوصلوا به التلاميذ. في هاد اللحظه هذه جوج التلاميذ توصلوا بالاكزرسيس من جوج امور. اول حاجه ها هما توصلوا هنايا بالمعلومه اكزرسيس 1 موديول 5، يعني على ان التلميذ راه كيتبين على ان الاستاذ ديالو il leur a affecté un exercice. ما عمل assignment هو كتلميذ هنا بكل بساطه الديفوار انا هو الاستاذ كتلميذ اون فوا برك على لو ديفوار في غيديني ديجا le bloc note. Il va pas me rediriger vers bloc note bibliothèque de contenu. لا غادي يحل ليا l'espace ديالي حما انا élève غادي يعطيني هنا نوتيفيكاسيون كو عندي واحد ليكزارسيس اللي خاصني نخرج. وبالتالي l'étudiant il pourra écrire, répondre à des questions et valider. Une fois qu'il va valider, il va envoyer le devoir. Moi, en tant qu'un enseignant, j'aurai toujours هاد l'interface. غيكون ديما قدامي هاد النافذه هادي. فهاد النافذه هادي شنو غيتبين لي؟ غيتبين لي على ان اليف واحد لحد الان الا طلع على واحد الان باقي ما رجعش ليا امتحان. كنعني بانه ما رجعش يعني باقي ما جاوبش على الامتحان. جو بو كليكي سور ليتيديون. يعني انت استاذ السؤال ديالك كيفاش غنعمل تصحيح؟ يعني ها هو التلميذ تماما توصل بالامتحان في البلوك نوت ديالو كيستيونير وعمل لي ريبونس ديالو. اون فوا كيل فا لو فاليدي غادي يصيفطو ليا انا كاستاذ. يعني عملت المحتوى وعطيته للتلاميذ ديالي. بلوك نوت كلاس روم كيسهل عليك الامور، بمعنى هنا غتلقى عندك لا ليست ديال التلاميذ كاملين، واش عطاك التمرين واش جاوب عليه ولا ما جاوبش عليه. ملي كندخل للتلميذ كيعطيني الجواب ديال التلميذ، وفي الجواب ديال التلميذ كنعطي صحيح. نقدر نصحح نقول له على سبيل المثال ديسيني هاد لا ريبونس ديالك ا ريفوار جو بو لوي دوني دوطر ريمارك دون سكان بحال ستيلو احمر. هنا عندي ستيلو احمر في بلوك نوت كلاس روم. مي كان المساله هادي j'aurai toujours la possibilité de basculer. يعني انت على سبيل المثال جاوبك ثلاثه ديال التلاميذ اربعه ديال التلاميذ، vous aurez toujours la possibilité de basculer entre eux. يعني غنمشي من تلميذ لتلميذ. هنا يمكن لك تعطيه اون ريمارك retourner بكل بساطه حنا قلت له باقي ما عطيتوش، باقي ما سالاتش. يعني لافيكتاسيون او التمرين باقي ما سالاش، الوقت ديالو باقي ما سالاش. ملي كنجي هنا نشوف او نيفو دي نوت كنلقى عندي التلميذ شنو عملت غوتورني. نقدر عاوتاني ندخل للتمرين. في الحاله هذه نقولوا فيرمي. je peux modifier ou bien afficher les autres élèves. كنشوف فوق عندك هنا exporter vers Excel. هذه exporter vers Excel يعني كتكلم على اعطيني هذاك يقول لك هذاك استاذ بغيت لا ليست، يعني اعطيني التلاميذ شحال جابوا النقط ديالهم. عندي الفوق هنايا exporter vers Excel.
je fais exporter vers Excel et je vais avoir un fichier Excel qui contient le détail les élèves عندي l'état ديالهم جاوبوا ولا ما جاوبوش والنقطة ديال كل تلميذ. هنا عملنا واحد المرور على المسألة ديال مجموعة وكيفاش يمكن ليا نتبادل مع التلاميذ ديالي. اول حاجه اجوتي التلاميذ ديالي نتبادل معاهم دي ميساج نبارطاجي معاهم دي فيشي نكريي دي بلوك دي زيكزارسيس او بيان دي دوفوار en utilisant بلوك نوت دو كلاس كريي دي دوفوار اي دوطخ انفورماسيون اللي غنقدروا نشوفوهم على حسب الوقت. لحد الان عملنا المجموعه ديالنا. بيان سور ملي كنتكلم على انني غنعطي لهذا التلميذ هذا نعطيه واحد التمرين او لا دوفوار ما مكلياش ننسى على انني خاصني ديجا انيمي واحد لو كور. جو دوا انيمي ان كور يعني خاصني نعمل الدروس ديالي. استعمال الزمان. هذا استعمال الزمان كيفاش غنعملو؟ كما يخرج الاخوان استعمال الزمان. هنا كنتكلم على دروس يعني كان خاصني نعمل واحد البرمجه ديال الحصص برمجه الجدول الزمني.